باش يشوفوا بعضنا نحن شو عملنا، باش يشوفوني انا مكلاشي شطر معناها اللي حكموا تونس، وباش يشوفوك انت مكلاشيني انا معناها كهو. بالضبط. خويا انا راهو باش نكلاشي خويا يحلبوا لها مش توا، فهمت صاحبي؟ انا خويا باش نكلاشي كلاي بي بي جي وبسيكويا ما تشوف، وباش نكلاشي معاهم. انا والله ال titre الجاي بانغوان سميه. شدوا بسيكو ام وكلاي شو خضوه في ال coin، شكون هالغشير هاو طلع بانغوان هكا دولي مسكين يشد يتخض لبلوس يشوفها موا مسكين يولي اشتقتيني في يده سكة ما او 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 وش لزيني على المر، اشتقتيني على المر. يدي هكا تو هكا يدي يصلي على النبي. خلي خويا مكي خويا باش يكلاشين خويا. انا نكلاش في الفيفا خويا، يدي برا ستريمي على روحك. نجيب في الفيفا تكلاشيني هاي بصراحة، علاش انا ما نتعلقش انا خويا فما خويا هكا هو خويا، انا ما نتعلقش فيه.